السلام عليكم خوتي خواتاتي، مرحبا بكم. اليوم معنا فيديو جديد ان شاء الله، الفيديو الثاني في الدورة ديالنا ديال تعلم l'HTML. شفنا في الفيديو الاول كيفاش نتعاملوا مع اولا كيفاش نبداو ب la structure de base ديال l'HTML، وشفنا quelques balises خدمنا بهم. واليوم ان شاء الله غادي نخدمو les inputs. اول input غادي نخدمو به ان شاء الله هو input ديال bouton. كما كتشوفوا، une fois كنحلو la balise ديال input كيكون عندنا type وكيكون عندنا name. كيكون عندنا type هو اللي غادي نديرو فيه هو bouton، اللي داكشي اللي غنخدمو به في الاول. هاد name غادي نحتاجوها من بعد، غادي نقول لكم فاش، ما غاديش نبدا عليكم من دابا، وانما غادي نقول لكم انه غنحتاجوها في CSS وفي JavaScript وحتى في ال PHP باش ن identifiيو هاد l'input هادي. من بعد غنشوفو هادشي. كما كتشوفوا، غادي نمشيو لل serveur، ال navigateur، غادي ن actualisيو. كما كتشوفوا، غتكون عندنا هنا bouton ولكن خاويه. باش نديرو فيها ال texte، اش غادي نديرو؟ غادي نجيو غنزيدو واحد البارامتر اخر اللي سميتو value، وغادي نديرو فيه مثلا vérifier. مثلا تقدروا تكتبوا ال texte اللي بغيتو. غادي ن actualisيو، غادي نلقاو بانه ال texte تكتب لداخل. هذا هو l'input الاولاني اللي غنخدمو عليه. كما قلنا، ال type ديالو bouton، name نقدروا نسميوه مثلا B1، يعني l'abréviation ديال bouton 1، و هذا هو ال texte اللي كنكتبو لداخل. trois paramètres اللي خصكم تعقلوا عليهم دابا حاليا هو type، name، value. على عكس هادوك les balises اللي شفنا في الاول، هاد ال balise ما خصهاش balise fermante ديالها، وانما كنديرو هنايا slash في الاخر، حيت هي في حد ذاتها كتسد راسها براسها كما غتشوف. من بعد اخوتي ما شفنا اول input اللي هو bouton، غادي ندوزو لثاني input. كما ديما غنحترمو ال structure ديال input. كما كتشوفوا، Sublime كيعاوننا بزاف، كيعطينا directement paramètres ديال type و name، هو اللي كيكتبهم لينا. Après حنا غادي نكتبو هنايا checkbox، غنديرو actualiser. كما كتشوفوا، عندنا هنايا checkbox. كنتبعو la même structure عاوتاني، مورا checkbox غنديرو input عاوتاني، وغنشوفو type اخر اللي هو type date. كما غتشوفو، type date غيعطينا ال calendrier، وحنا كن saisيو le jour وال mois اللي بغينا حنايا. ممكن عاوتاني في عوض ما نديرو date، الا كنا بغينا غير ال mois و l'année، في عوض ما كنكتبو date كنكتبو على اساس انه بغينا mois و l'année. كما كتشوفو، غيكون عندنا seulement غير الشهر و العام. من بعد اخوتي غنشوفو واحد la balise اخرى اللي هي غادي نديرو كما العادة input، وغنديرو type ديالها time. كما غتشوفو، ال type ديالها غيكون عندنا كناخدو الوقيته، مثلا 4:44، 5:46، وهكذا وليك. من بعد عاوتاني غنشوفو واحد la balise اخرى اللي هي نمشيو number. هادي فاش كتنفع؟ كتعطينا واحد العدد اللي نكتبوه. كما كتشوفو، كنمشيو بال range هنايا كنقصود، وممكن نكتبو directement. من بعد غنشوفو واحد la balise اخرى input ديال type ديالها file. غنشوفو هاد file فاش كتنفع؟ هي اللي كناخدو واحد ال fichier من PC عندنا. كما كتشوف، باش نرجعو للسطر اخواني، باش منبقاوش نكتبو في نفس السطر، غنديرو واحد la balise ديال br. المهم، هاد la balise br كتنفعنا انه كنديرو كن sauterيو la ligne. وندوزو عاوتاني غنديرو input اخرى اللي غنديرو ال type ديالها مثلا password. كما غتشوفوا، غيكون عندنا واحد texte، ولكن داكشي اللي غادي نكتبو ما غاديش يكون باين حيت ال type ديالو هو password. Par contre، الا بغيت الكتابه تكون en clair، كنديرو input، كنديرو غير texte عادي كما كتشوفوا، و texte غيتكتب directement، غادي يبان لينا. من بعد اخواني غادي نشوفو واحد l'input اخر اللي هو l'input ديال range. كما كتشوفوا، كيعطينا la possibilité ديال ن créer واحد l'input اللي كنختارو فيه بحال شكل progrès على حساب pourcentage. ان شاء الله غادي نلعبو على l'affichage ديال هذا من بعد، وغنشوفو فاش غادي ينفعنا. وكاين عاوتاني واحد l'input اخر اللي سميتو راديو. راديو. غادي نشوفو تقريبا هو الشكل ديالو بحال شكل checkbox، ولكن كيكون على شكل دائرة. من بعد اخواني غادي نشوفو input اخر اللي ال type ديالو غيكون submit، اللي هو كيكون bouton. Par défaut la valeur اللي فيه هي envoyer. غادي نشوفو فاش غادي نحتاجو ان شاء الله في الفيديو القادم ملي غنخدمو ب les forms. وغنشوفو ايضا type ديال reset، وكما par défaut حتى هو كيكون فيه réinitialiser. هادو غادي نحتاجوهم بزاف في الفيديو القادم ان شاء الله. غادي نكتفيو بهذا القدر في هذا الفيديو باش ما يكونش طويل بزاف. خاصكم تحفظوا هاد les types ديال les inputs وتشوفوا les paramètres اللي كيكونوا فيهم، باش ان شاء الله في الفيديو القادم ملي نخدموا ب les forms ان شاء الله غتبعوا معايا مزيان وما غتلقاو حتى شي مشكل. هادو هما les inputs اللي كنخدموا بهم بزاف. والى هنا كينتهي هذا الفيديو هذا، وان شاء الله في الفيديو القادم غنشوفوا كما قلنا les forms، وغادي نركزوا مزيان على كل input وكل واحد كيفاش غادي نخدموا به. شكرا بزاف والى الفيديو القادم ان شاء الله.